السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائنا المشاهدين. الفيديو اللي معانا النهاردة إن شاء الله في غسالة توشيبا بدأت تكهرب. فطبعا صاحبة ست البيت كانت بتشتغل من بعيد، تشيل الفيشة وتحطها وما تمسكش الغسالة وهي الفيشة موجودة. طبعا ده غلط، لأن هي لما كهربت يعني في مشكلة حصلت. احنا نعالج المشكلة مش نلف وندور حواليه. طيب ايه المشكلة؟ المشكلة ان الموتور التنشيف نزل عليه مية. ادي شكل الموتور اهو، شبع مية لما البس لحد ما اتحرق. جبنا موتور تاني، وقبل ما نركبه لازم اشوف سبب المشكلة. ايه سبب المشكلة؟ سبب المشكلة الكاوتشة بتاعة التنشيف اللي احنا بنقول هي دايما بتبقى ضعيفة شوية، هي اللي باظت. يبقى انا قبل ما اغير الموتور لازم اغير جلدة الكاوتشة بتاعة التنشيف. الجلدة ديت اللي هي دي ان شاء الله يكونها واضحة. طب هشيلها ازاي؟ هي داخله ضغط فهتطلع. هقوم جايب مفك، احركها بس من مكانها اهي. خلي بالنا طبعا، وطبعا لازم استعين باكتر من مفك. دخلنا لمبه عشان حضراتكم تشوفوا اهو. ادي الكاوتشه، بقوم جاي من هنا مثلا عند اقصى صغيره، لازم يكون مفكات عادي. وادي مفك تاني اهو، بالراحه خالص اطلعها عشان ما تكسرش البني اهو. اتاكد ازاي ان هي بايظه او سليمه؟ هي بتشتغل ازاي؟ ادي العمود، ادي عمود النشافه، شايفين عامل ازاي؟ ايوه نزلت سايبه خالص اهي. ولو حضراتكم شايفين شوفوا عاملين ازاي، ديت هي السبب ان هي بوظت الموتور. بجيب كاوتشه جديده اهي. شوفوا بقى، اجي انزلها لسه ماسكه، مفيش فيها اي بوش. جالنا ازاي؟ فاحنا هنغير الكاوتش دي بقى. هتركب ازاي؟ زي ما فكينا دي هنركب التاني. باجي بالمادة اللاصقة بتاعتي الغير المصري، وبعدين نيجي على الإطار ده من بره. ده مكان اللي بيمسك في الغسالة، يبقى دوت لازم ألف كده داير ما يدور عليه، داير ما يدور. وبعدين هنركبه زي عكس ما خلعنا التاني خلعناه بره، ده هيدخل لجوه اهو. على فكرة هيفضل يفلت من الشمال لليمين. انا بنزل من تحت الاول بدل ما افك القاعدة كلها اهو. الحتة اللي بتكلكع دي بايديا، ما ينفعش بنفكها يا جماعة علشان ما يقطعش الجلد الكاوتشة الجديد. لازم الحتة دي تطلع كده اهو، بصابعي كده اهو. ايوه بس ركبت. وهستنى حوالي 10 دقايق وابدا اكمل تقفيل النشافة. فالفيديو بتاعنا النهاردة تغيير الكاوتش. غيرت الكاوتشة. الفيديو بتاعنا كده انتهى ان شاء الله. تقفيل النشافة بياخد وقت شوية، فلو عايزين نعمل له فيديو يا ريت تكتبوا لنا في التعليقات. انما بيركب زي ما يعني كل حاجة زي ما فكناها بنركبها. هنغير الموتور ونقفل النشافة بس كده. اتعلمنا مع بعض نغير الكاوتشة. نتقابل على خير بإذن الله. جزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.